دينية بنيناها من عهد الشاه ومن قبل عهد الشاه. هذه مدارس ورثناها ومساجد ورثناها، الآن يضايق عليها بشكل كبير جدا. عشرات من علماء السنة اغتيل. لماذا أنتم مستمرون في نهجكم على المعارضة من الخارج؟ لماذا لا ترجعون إلى إيران وتطالبون بإعادة تعارض هذه الصور؟ نعم. لو استطعنا أن نبقى في داخل البلد دون خطر على أرواحنا لما خرجنا. هذا واحد، لأنهم قتلوا معظم علماءنا الكبار إلا من يرضى بالنفاق ومماشاة معهم. ثانيا، نحن نتمنى نعيش في داخل البلد. ايش نعمل هنا؟ ثالثا، هم لما يعتبروننا الشعب درجة عاشرة أو كذا، كيف نعيش بالذل؟ هل أنت تستطيع تعيش تحت الذل؟ تحت سيف الإذلال؟ لا يمكن ذلك. إيران لا تريد إبادتهم، إيران تريد تغييرهم. إيران دولة عقدية، إيران دولة طائفية، تريد تغييرهم من السنة إلى الشيعة وبشتى الطرق، من طريق الزواج، من طريق فتح مكاتب المتعة، من طريق شراء الناس، من طريق شراء العلماء، من طريق شراء المدارس، بشتى الطرق. إيران ما يهمها تبيدهم، يهمها أنه يتحول هؤلاء الناس إلى التشيع، لأن إيران ترى أن هؤلاء الصد لإصدار الثورة. هل هناك حرب بين أمريكا وإيران؟ هل أمريكا مجنونة تعطي دولة شيعية لإيران لأنصار إيران في العراق؟ هل مخبرة أمريكا؟ أمريكا صنعت دولة شيعية وأعطاه لعملاء إيران لمن صنعتهم مخابرات الإيرانية من مجلس الأعلى، من المجلس الأسفل، من مقتدى الصدر، من غيرهم. هل أمريكا مجنونة؟ كما إيران أمريكا أعطت أفغانستان لعملاء موسكو وعملاء إيران. أمريكا تعرف شو تعمل. في حالة ما تم قصف إيران أو استهداف إيران، أين ستقفون أنتم؟ نحن نقف، لا نرضى بضرب إيران، ولكن نرجو من الله تعالى أن ينتقم الظالمين من الظالمين، ظالمين بالظالمين. لن تدافعوا عن بلادكم؟ لم نرضى بضرب العراق، لا نرضى بذلك، ولكن نرجو من الله تعالى أن يخلصنا من هذا النظام الطائفي، ليس بيد أمريكا إنما بيد الشعب الإيراني. هل 300 مليون التي زودت بها إيران حركة المقاومة الإسلامية حماس، هل ما تقوم به إيران الآن من دعم للفلسطينيين على الرغم من الحصار المشدد عليهم الذي لم تتمكن ولا دولة عربية من فكه، كل هذا تقية؟ يا شيخ، هذا يستاهل أن يشتروا القضية الفلسطينية ويتاجروا بها ويفسدوها. وإيران تستطيع أن تفسد القضية الفلسطينية ما لا تستطيع تفسد الصهاينة نفسهم. هذا هو، وهم يفتخرون الآن نحن بدأنا ندخل مذهب آل البيت في فلسطين، وهناك من الفلسطينيين من يعلن تشيعه. ولو حدثت هذه الفتنة في فلسطين لا سمح الله، سوف ينتقمون من صلاح الدين الأيوبي كما انتقم منه غورو، وسوف الشعب الفلسطيني يترحم على شارون. لأن يعني ما رأيناه نحن في إيران، نقول أن الدولة الإيرانية أكثر خطرا على الإسلام، على المسلمين، حتى من دولة إسرائيل. لماذا؟ لأنها تنافق، لأنها تقول شيء تعمل شيء آخر. تصاعد، نعم، إيش 300 مليون، إيش 500 مليون بالنسبة إلى دولة بترولية، مش مشكلة هنا. المهم تتاجر بالقضية. رفعوا شعار طريق القدس يمر من كربلاء، صح ولا؟ 8 سنوات حرب، طريق القدس يمر من كربلاء، يجب نفتح القدس، ولكن جو من القدس دخلوا لكربلاء، جو مع شارون ومع بوش دخلوا على الطاغوت الغدار، نرمي النار صغار كبار. وداعا أيها البطل، أيها البطل، لفقدك تدمع المقل، بقاع الأرض قد ندبت فراقك واشتكى الطلل،
لئن ناءت بنا الأجساد فالأرواح تتصل. قال أحمد بن المقدام كنا في مجلس يزيد بن زريع فقال: من أتى جعفر بن سليمان وعبد الوارث فلا يقرب لي. وكان عبد الوارث ينسب إلى الاعتزال، بدعة الاعتزال السيئة، وجعفر ينسب إلى الرفض الذين طلوا برؤوسهم في زماننا هذا، يريدون أن يجعلوا بقية العالم الإسلامي من الروافض. وخسئ مذهبهم. نحب آل البيت ونحب آل نبينا صلى الله عليه وسلم، ونحب أبا بكر ونقدمه على صحابة أجمعين، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي. لا نخاف في الله لومة لائم، ونعلن عن عقيدتنا ونفسد عقيدة من يكون بغير هذا من كان ومهما كان حاله، لا سيما هؤلاء الروافض الذين طلوا بقرنهم في إيران الشيعة وفي جنوب لبنان وفي بعض البلاد. تسمع أحدهم يسب أبا بكر ويسب عمر جهارا نهارا، نعوذ بالله من الضلال. وقد بدأ هذا يتسرب إلى بعض أولادنا في بعض المساجد، يتكلمون على أبي بكر وعمر كلاما بذرة كلام النفاق، بذرة كلام الروافض. نعوذ بالله من الخذلان. وداعا أيها البطل لفقدك تدمع المقل بقاع الأرض قد ندبت فراقك. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.